شاب وعمره بال20 غارق في بحر البطالة، حتى برا نفسي مني اريد اوصل هالرسالة. بعد فرحة من التخرج جتني موجة من المدامع، اشتغلت بكل شي حتى بعت كلينس بالشوارع. ويا كل شغلة اشتغلها ظني ما ارد للهموم، لكن حلمي مني يهرب ما يكمل حتى يوم. ويا القهاوي عنده 10 حظه اشبه بالدخان، ويا النفس منه شهقة بصدره ما حصل مكان. لكن فكري مرة سارح كنت افكر بالمصير، اقرا في دفتر حياتي ماكو كلمة بيها خير. ابتعادي عن الهي هو اللي يسبب عذابي، لازم اطلب من رحمته على الجنيته في شبابي. القهاوي غيرتها الوجهة صارت للجوامع، وادعي ربي بكل سجودي عني ينزح المواجع. صرت احس بروحي ردت يوم ويمشي بانتظام، حتى دقيقة بيها جاني صوت عليكم السلام. وعليكم السلام منو انت يا صديق؟ انا للحق راح ارشدك ماني للباطل رفيق. اللي رايد انتماك عندنا تنظيم السلام، نرفع راية الرسول نعلي صورة الاسلام. اللي شربك ويا اكلك واحنا نضمن لك امان، تالي لو حانت وفاتك بينا تضمن هالجنان. اقتنعت بكل شي قاله صرت احس بيه اثر، كل مجالس واجتماع انا الاول بيها احضر. فهموني الدين قسوة واللي ضدنا ما يعيش، والاوامر طبقتها ما يصير تقل ليه. غسلوا عقلي من فكرهم صرت اعامل بالتشدد، واللي يخالفنا بعقيدة قتله واجب لنا ملحد. صرنا نقتل بالبرايا نغدو قطعا للرؤوس، لو تمرنا بالليالي تسمع اصوات الكؤوس. حد اللحظة المنتظرها جاني مؤمن قال لي ابشر، رادك الله انت ضحى وانت بروحك انت تفجر. في تجمع مشركين تفجر روحك انتحار، حتى تضمن جنة خالد بيها خيرا للديار. فرحة جتني صدقتها قلت له صار وما حكيت، قلت له بس خليني ارجع ارد اودع عمرين. مشيت البيت راجع احسب ايام انتظار، شفت اخوي عينه تدمع قلت له خيرك شنو صار؟ رد علي امي وين ولا تخلي بقلب نار، قال لي راحت ما ترد لكم ماتت بانفجار. كل شي بي احسه ماتت تمرني لحظة من اليقين، امه مسلمة بمحمد ما هي ضمن المشركين. امه تنطق بالشهادة وتؤمن بيوم المعاد، تنطل عدها للفقير وترفض تشوف الفساد. هذا الدين اللي عرفته ما هو مني وما هو دين، دنيا باطل نتهمها واحنا اصل المفسدين. انا اتبرى من الهك اللي قالك بيه تقتل، انا اتبرى من نبيك اللي بدينك انت يقبل. اسمه دين الرحمة ديني وانت دينك كله ضيم، انت ربك اسمه شهوة رب غفار ورحيم.